السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم بروفيسور بقالي وفيديو جديد. الفيديو ديال اليوم هو فيديو موجه للناس اللي ان شاء الله الموسم القادم قرروا انهم يتسجلوا بكالوريا احرار شعبة العلوم الاقتصادية. بزاف منكم كيوقعوا في حيرة بين يعني كونسيرنون لو شوا، دونك الاختيار ديال المسلكين. دونك كاين مسلكين ما بزاف منكم يعني ما كيعرفوش شنو يختاروا، واش مسلك العلوم الاقتصاديه او مسلك التدبير المحاسباتي. دونك في هذا الفيديو هذه غادي نشوفوا الفرق بيناتهم، وغادي نشوفوا شنو هما لي ماتير اللي كندوزو في الريجيونال، شنو هما الماتير اللي كندوزو في الناسيونال، وشنو الفرق ما بين مسلك العلوم الاقتصاديه وما بين مسلك علوم التدبير المحاسباتي، وكيفاش نقدر نختار. دونك بالنسبه للناس المتمدرسين كيكونوا ديجا قراو في لا سيزيام اني لي ماتير دو سبيسياليتي، دونك يكونوا قراو لورغانيزاسيون، قراو لا كونتابيليتي، ليكونومي اكسيتيرا. دونك عندهم لو شوا كيكون شويه سهل، لان كيكونوا ديجا عارفين شنو هما ديك المواد وشنو هو الميول ديالهم، شنو هما لي ماتير اللي جاوهم ساهلين واللي كيشوفوا ان راسهم يقدروا يعطيو فيهم اكثر. بالنسبه للاحرار دونك ما كتكونش كاينه هاد لا بوسيبيليتي، دونك عاد كيكتشفوا المواد لاول مره. دونك عليها غادي نحاول انني نعطي شويه، نقرب لكم شويه من المواد، ونشوفوا اونصامبل حتى لو بروغرام اللي غادي يكون في بور شاك ماتير. و دونك الاختيار كيبقى فينالمون سي فوتر شوا، دونك نتوما اللي غادي تقدروا تختاروا. المهم تكونوا عندكم او موان اون ايدي على شنو كيتسناكم ان شاء الله. دونك عندنا بور لي ماتير دو ريجيونال ندوزو العربيه، الفرنسيه، كندوزو الاجتماعيات، التربيه الاسلاميه. هاد المواد هادو المواد هادو دونك كيدوزوهم حتى العلميين، دونك حتى اللي غادي يعملوا اس في تي بي سي سيونس مات، دونك كيدوزوهم. كيبقاو هنايا في الناس اللي غادي يختاروا العلوم الاقتصاديه كيدوزو دو زوتر ماتير اللي هو القانون و لانفورماتيك دو جيستيون. دونك دروا لانفورماتيك دو جيستيون يكون عندهم معاملات واحد. هادو هما لي ماتير. دونك عندنا 6 ديال المواد بالنسبه للمواد ديال الجهوي، وكدوزو في المقرر ديال السنه الثانيه، يعني المقرر ديال البكالوريا. Pour les matières de l'examen national, donc on a les mathématiques, la comptabilité, l'économie générale, l'organisation administrative des entreprises. La deuxième langue étrangère, يعني عامة كتكون هي l'anglais ou الفلسفة. Donc بالنسبة للمات واللونجلي والفلسفه كدوزوهم بحال يعني بحال اخترتي اس جي سي، بحال اخترتي سيونس ايكو. دونك لي دو برانش كيدوزو بحال يعني المسلك الاول والمسلك الثاني كدوزو بحال الفلسفه والانجلي كيكونوا حتى العلميين راه كيدوزو لا ميم شوز. دونك كيبقاونا المواد ديال التخصص. عندنا 3 ديال المواد هما اللي كيوقع فيهم الاختلاف، يعني هما اللي كيختلفوا ما بين المسلك الاول والمسلك الثاني. هي عندنا المحاسبه والرياضيات الماليه، وعندنا الاقتصاد العام وتدبير المقاولات. دونك هادو 3 ديال المواد اللي كيتختلفوا فيهم المعاملات ما بين شعبة سيونس ايكونومي و سيونس دو جيستيون كونطابل. دونك سيونس ايكونوميك عندهم ليكونومي جينيرال، يعني الاقتصاد العام هي الماده الاولى ديالهم، هي الماده اللي يعني عندها المعامل كبير، عندها معامل 6، وهي الماده يعني بالنسبه لهم هذيك هي الماده الاساسيه عندهم. وباش تكون يعني سيونس ايكونوميك خص يكون عندك كيعجبك تقرا لاكtualité، عندك معلومات، هذا كيعجبك تقرا الجرائد، تقرا المقالات، يكون عندك معلومات وثقافه عامه حول الاقتصاد العام، كيعجبك تكتب عندك معنا ديسيرتاسيون، حيت هذه ماده شويه ماشي نقولوا ادبيه، ولكن مهم فيها شويه تحليل ونقاش، يعني هكذا. يعني خص يكون عندك هاد الميولات هذه باش تمشي مزيان في ليكونومي جينيرال، في السيونس ايكونوميك. Donc l'économie générale كيقراو فيها première partie فيها 3 chapitres: le marché, le circuit économique, les agrégats de la comptabilité nationale. Bien sûr سوما غيبانوا لكم هاد لي تيتر شويه باقي ماشي واضحين، ما عندكمش فكره بالضبط عليهم. المهم حنا غادي نشوفوا البروغرام بيان سور ابري فاش غادي تبداو تقراو الدروس وغادي تتبعوا مع اساتذه سواء في يوتيوب ولا المهم كل واحد وكيفاش. دونك غادي تبداو تعرفوا كل حاجه شنو هي بشويه. vous êtes pas les premiers اللي غادي يدوزوا باك ليبر سيونس ايكونوميك et vous n'êtes pas les derniers. دونك دازوا قبل منكم ناس، وحتى هما في الاول كان عندهم شويه ديال التخوف. بيان سور ملي كتكون مواد لاول مره غنشوفوها كيجينا شويه داكشي باقي فلو، مي نورمال ماشي بحال المواد اللي مسالتينها المات فيزيك العلوم. دونك هذوك ملي دائما كنقراوهم دونك عندنا عليهم واحد الفكره كبيره.
مي هادو عاوتاني راه كتبداهم من الاول، يعني كتكتشفهم بحال شي حاجه، يعني كتكون شويه كاينه لا كيوريوزيتي، كتعاون حتى هي كتكون محفز انك تكتشف شي حاجه جديده، دونك تقدر تعطي فيها اكثر. Donc, on a le marché, on a le circuit économique, les agrégats de la comptabilité nationale. Deuxième partie, on a 5 chapitres. La régularisation par le marché, l'inflation, le chômage, la politique monétaire et la politique budgétaire. Pour toujours l'économie générale pour les... Donc, pour les sciences économiques, on a la troisième partie qui a 2 chapitres, les fondements théoriques, mesures et analyses, l'ouverture de l'économie. Quatrième chapitre, il y a le développement, la mondialisation et la nouvelle économie. Donc, il y a 4 parties, la science économique, la science de gestion comptable. عندهم المعامل ديال l'économie générale غير 3 وكيقراو فيها غير 3 parties. دونك ناقصين في لا كونتيتي لا اخرين لا سيونس ايكونوميك. دونك يقراو البارتي الاولانيه والثانيه والثالثه هما زعما لي ميم بحال الاخرين، غير اخرين كيزيدوا يكملوا، وهما حدهم هاد لي 3 بارتي. دونك لا بارتي 3 هي لا ميم، دونك نفس العناوين ديال الدروس. بالنسبه للسيونس ايكونوميك بور لا ماتيير دو لا كونتابيليتي، المعامل عندهم 4. عندهم فيها لا بارتي الاولانيه كيقراو l'introduction aux travaux de fin d'exercice, régularisation des stocks, l'amortissement, le provision, la régularisation des comptes de charges et produits et le cas de synthèse. وعندهم l'analyse financière, donc عندهم l'analyse de bilan et l'analyse de l'exploitation في deuxième partie. toujours معامل قلنا 4. الناس ديال السيونس دو جيستيون كونطابل، الكونتابيليتي هي الماده الرئيسيه ديالهم، هي والاورغانيزاسيون. عندهم بجوجهم معاملات 6. دونك في لا كونتابيليتي كيقراو لا ميم بروميير بارتي بحال اللي شفنا في ليكونومي. دونك l'introduction aux travaux de fin d'exercice, la régularisation des stocks, amortissement, provision, régularisation des comptes de charges et de produits et les cas de synthèse. Pour la deuxième partie, donc l'analyse du bilan et l'analyse de l'exploitation, on met qu'ils la comptabilité analytique de l'exploitation pour la troisième partie. Donc, la compta générale, mais la comptabilité analytique. La quatrième partie, les maths fines, les mathématiques financières. L'annuité, un chapitre l'annuité, deuxième chapitre emprunt individu et troisième chapitre les choix d'investissement. Pour l'organisation des entreprises. هذه ماده ثالثه. دونك pour l'essence économique ما عندهمش فيها معامل كبير، عندهم معامل 3. بالنسبه لنا اس جي سي عندهم معامل ديال 6. دونك الناس ديال ليكونومي كيقراو لا بروميير بارتي لا استراتيجي. Première partie كدار la stratégie, donc on a stratégie et planification, les options stratégiques, la croissance de l'entreprise, la concentration des entreprises. Deuxième partie, il y a les enjeux et les domaines de la GRH. La GRH, c'est la gestion des relations humaines. Les relations humaines dans l'entreprise, le recrutement, les candidats la formation, la gestion des carrières, le plan social, la rémunération, les salaires, etc. Donc, quand je vois la deuxième partie, il y a la gestion des ressources humaines. Donc les qui chauffent les sciences économiques, juste les 2 parties. Donc on a la partie 1 et la partie 2. Pour les sciences de gestion comptable, on a je suis chargé pour la matière organisation des entreprises. المعامل ديجا طالع 6. كيبداو اول بارتي هي l'approvisionnement هو التموين، يعني كيفاش نشريو ونجيريو لي ستوك. دونك عندنا البروميير شابيتر l'achat et la gestion de stock هو deuxième chapitre. Partie de l'organisation de la production, le département production, l'entreprise, qu'on fait, les étapes préparatoires à la production, les contraintes liées à l'organisation de l'atelier. Troisième partie, c'est pour la fonction commerciale, donc le marché et entreprise, l'action sur marché. Quatrième partie, c'est pour la fonction financière, c'est la place et rôle de la fonction financière dans l'entreprise, chapitre 1. Chapitre 2, la solvabilité et la rentabilité. Puis il y a le troisième chapitre, c'est le financement du cycle d'exploitation et d'investissement. Cinquième chapitre, donc cinquième partie, donc les parties qui est la stratégie, هي اللي شفناها عند sciences économie. Donc on a stratégie planification, les options stratégiques, la croissance de l'entreprise et la construction des entreprises. Ou la partie 6 هي بحال ديال l'économie اللي هي concernant la gestion des ressources humaines. Donc voilà, هادو هما لي ماتير اللي كاينين. هذا هو البروغرام. كيبقى دونك كل واحد شنو من الميولات ديالو. كاين اللي كيقول سيونس دو جيستيون كونطابل شويه صعيبه على سيونس ايكونوميك، مي كل وحده عندها الصعوبه ديالها والخصوصيات ديالها. كتبقى كل واحد شنو هو الميولات ديالو. اللي عنده شويه مع الحساب اللي
pratique donc tout ce qui est technique 1+1 كتساوي 2 donc c'est plus gestion comptable لان ما فيهاش بزاف ديال l'analyse ديال la dissertation sciences économiques اللي كيعجبو اناليزي يقرا مهم يكتب خصو حتى الكتاب يكون كيكتب مزيان دونك سي يمشي يعمل هذاك احسن انه يمشي مزيان في سيونس ايكونوميك بالنسبه للمات ماشي زعما المات ديال الشعبه سيونس ايكونوميك ماشي صعيب بزاف يعني مات في المتناول يعني ناقص شويه على ديال العلميين في السيونس دو جيستيون كونطابل كنحتاجوا الرياضيات ولكن كتقنيه يعني ماشي هي الاساس ديال المحاسبه يعني المحاسبه ماشي هي الرياضيات كنستعملوا الماتيماتيك في لا كونطابيليتي كوم تكنيك باش كنحسبوا اكسيتيرا مي لا كونطابيليتي سي اوتر شوز دونك ماشي كاش بزاف اللي فاش كيسمع كونطابيليتي دونك كيمشي مخو زعما بحال المات نو سي فري كو خصو يكون عندك شويه مع الحساب مي ماشي زعما ديك الحساب معقد بزاف سي با لي ماتيماتيك او سونس بروبر دونك فوالا كنتمنى ان الفيديو تكون وضحت لكم شويه الامور دونك وضحت لكم شنو هما لي ماتيغ اللي كيتقراو شنو هو لو بروغرام كيفاش نقدر نختار ما بين المسلكين في شعبة الاقتصاد وكنتمنى التوفيق للجميع وكل شيء كيكون سهل بالعمل النصيحه اللي نقدر نقول لكم هي انكم خصكم تبداو الخدمه من الاول يعني من الاول العام المتمدرسين راه كيكون عندهم لافونتاج انهم كيقراو في القسم اونكادري عندهم ساعات محدده عندهم استاذ كيشرح لهم يعني قبلتم مهم عندهم واحد لافونتاج وهكذا يعني في الباك راه كيجبروا شويه ديال الصعوبه الاحرار خصهم يخدموا انك تجيني يضاعفوا المجهود يعني يعطيو الوقت وهما ينكادريو راسهم يعني حدد واحد الوقت ديال الخدمه اللي خصك تخدموا في النهار وبدا على 9 لان بزاف ديال الاحرار كيخليو حتى كيقرب الوطني يعني ب3 شهور عاد كيبداو لا بريباراسيون الوغ كو نو لا بريباراسيون دوا سيتالي سور توت لاني بشويه بشويه هكذا جاسيميل ميو لي ماتيير سورتو كو لي ماتيير سون نوفيل دونك سي بور لا بروميير فوا اللي كيقراوهم دونك خصك تعطيهم الوقت وهكذا تكون حتى انت مرتاح في لا بريباراسيون ديالك وتيفيتي داك لو ستريس دو لا ديرنيير مينوت الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك ولايك ونتلاقاو في الفيديو المقبل ان شاء الله.